لا ملي كتقطع الغاز، اسمعني ملي كتقطع الغاز كتقطعوا على المخزن ولا على الشعب؟ ملي كتقطع الحدود كتقطعها على الشعب ولا على المخزن؟ ولا في هذه مواقع التواصل ولا في العقليه الجزائريه انه واحد العقليه اللي كيحاولوا ما امكن انهم يمردوها بحقائق مغلوطه على المغرب، بتزوير التاريخ، بشهادات غير حقيقيه، بتصاريح. انا كنشوف دخل نقاشات وغتشوف انه دائما جميع اللايفات فيها واحد المحتوى محدد للضرب في المغرب وخلق من المملكه المغربيه كانها مملكه بعبع، وهذا الشيء ما كيفيدكش انت كجزائري وما كيفيدش الجزائريين. هنا كاين غير واحد الخوف نتاع انه المغرب ذات يوم وغيوقع هذا الشيء هذا، ما غيوقعش لانه جميع الدول في العالم الا وتتمدد وتتقلص عبر التاريخ، وهذا الشيء راه عارفينه. ذات وقت المغرب غتكون عنده ذيك النظره القديمه كما انه عانى من فرنسا والان كيمرغ ان فرنسا في الارض، الا وعنده واحد الرؤيه. من بعد من حقكم انكم ديروا واحد الاحتراز، ولكن ما تحاولوش انكم تزرعوا اخطاء. حاول تقرا الامور اللي كتمشى الان بواحد الموضوعيه وبواحد المنطق. احنا الان نواجه فرنسا، كنواجهوا فرنسا وحقيقه كتبان وكتشوفها عبر منابر اعلاميه قويه والدبلوماسيه المغربيه. وشكون اللي دابا كيعرقلنا وكيحاول انه يرجعنا للوراء؟ هي الجزائر. فهم انت دابا حتشوف الصوره كيفاش. احنا المشكل ديالنا اللي هو حساس دبلوماسي على المنطقه والقياده ديالها مع فرنسا، ولكن الذي يعرقل ويحاول انه يحبط المغرب والمغاربه هي الجزائر. هنا كنطرحوا حنا كمغاربه السؤال: علاش الجزائر مادام انها الجار ديالنا وعندها مقومات ديالها وعندها اقتصاد ديالها، علاش فضلت انها تخلق هذا وانها توصل لواحد المرحله اللي كيسميوها مجموعه الجزائريين ما لا نهايه؟ وفاش كتقول لي انه ما لا نهايه، اذا انه جميع الوسائل السياسيه ديالكم الدبلوماسيه انتهت. انا نقدر نصدقك في كاع واش قلت. اسمعني غير نحط الصوره. هادشي ماشي تحامل عليك اخي طوطو ولا تحامل عليك. لا عادي وانما واحد النظره مغربيه اللي كتكون شويه موضوعيه ومنطقيه. احنا الان جميع القرارات السياسيه الدبلوماسيه في المغرب الا وتتقرب وتتودد الى الجزائر باش يبدا التودد نتاع الانبطاح، وانما هذيك العلاقه اللي بغينا نرجعوها لخلق واحد القوه ثنائيه لمواجهه واحد البعبع الحقيقي اللي دمر الجزائر ودمر المغرب. بغينا نواجهوه بجوج بينا باش ما تستعملش انت على الاقل تاخذ فيه الاحتياد. ما تحاولش انه حنا شفنا دابا المشكل نتاع الصحراء كان نعس وقت اطلاق النار كان وقع في 91. من بعد ولات تخلق هذا المشكل هذا من جديد في مواقع التواصل الاجتماعي تاع الصحراء والعلاقات والامم المتحده. فاش بدا المشكل ديالنا مع فرنسا، فاش حاولت فرنسا انها تخلينا دائما في واحد العزله، وحنا ما بغيناش لحقاش خلقنا واحد العلاقات جديده في التحول العالمي الجديد. المغرب ولات عنده واحد النظره اخرى، اختار واحد المكان ديالو اللي كيخليه يفرض الوجود ديالو كيواجه به فرنسا. انتم ما بغيتوش. اذا المشكل هنا هو المشكل سياسي وقرار سياسي وسيادي. الجزائر ما عندهاش. انا نقول لك واحد المساله اخي طوطو وغتفق معايا انه فاش جات فرنسا واستعمرت الدول الافريقيه، هي كانت غتستعمر هذه الدول هذه الى ما لا نهايه. كانت في الراس ديالها انها ستدخل خاصه الجزائر. انت راح لك الصوت انت فوالا وكانت واحد القيمه نتاع 1400. الصوت او يروح لك الصوت ابويا وراي كيمشي. نزل وعاود طلع نزل وطلع. نقول لك معليش نقول لك واحد الكلام. الجزائر اليوم انت قلت مغالطات، وهذه المغالطات هي راك تقول ان الحكومه الجزائريه ضد الشعب المغربي. كاش منها ابدا. عمرنا ما سمعنا في القنوات تاعنا، في القنوات يعني ما نحكوش على القنوات الرسميه. القنوات الرسميه ما تسمعش منها. نحكي لك على النهار والشروق، هذو مش قنوات رسميه معتمده هكايا وعندها لاغريمون في بريطانيا، ولكن قنوات موجوده في الجزائر. هذه القنوات تتكلم في المخزن وتتكلم، بصح عمرها ما تكلمت في الشعب المغربي. محال. على طوطو ملي تقطع ملي تقطع الغاز. لا وبلاتي نتوما كتفرقوا دابا الشعب على المخزن. راه ملي كتقول المخزن راه هو الشعب والشعب هو المخزن. لا ايوا بلاتي على ملي كتقطع الغاز. اسمعني ملي كتقطع الغاز كتقطعوا على المخزن ولا على الشعب؟ ملي كتقطع الحدود كتقطعها على الشعب ولا على المخزن؟
شوف الغاز انت ملي كتقطع الاجواء وغير بلاتي راه المخزن الملك والحاشيه ديالو راه لو كنت تقطع الاجواء ديال افريقيا كامله ما تضروش. المخزن عنده العاقه، عنده الفلوس. الملك المغرب كيتقطع الاجواء راه ما تمسوش، ما يحش بها، راه يركب في اخر موديل طياره البوينغ الاخرى ويجيب دوره على العالم. وغير خليني نوصل لك الفكره. ولكن ملي تقطع الاجواء شكون اللي كيتضرر؟ كيتضرر الشعب. اذا انت كتضر الشعب. انا باش نبغي نمشي للجزائر كيخصني نمشي حتى لتونس، وعاد من تونس ندخل للجزائر. اذا انت كطحن الشعب. ملي كتقطع الغاز ما كتضرش المخزن، ما كتضرش الملك، شوف الحقيقه كتضر الشعب. ايه صح. شوف الحقيقه هي اي دوله باش ديستابيليزيها، باش تحرك الدوله تكون مشاكل في البلاد، سي نورمال راح تقيس الشعب. صدام حسين 10 سنين حصار، امريكا جوعت الشعب العراقي، ما جوعتش صدام حسين، ولكن الشعب دار على صدام حسين. هذه استراتيجيه حروب. وهذو دول، انا مانيش دوله وبابا ماهوش رئيس، فهمني؟ انا نهضر معك كشعبي، مواطن مع مواطن مغربي، مواطن جزائري. انا نعرف السياسه انها لازم نقيسك، نوجعك، نحي لك الغاز ونحي لك، نضرب لك الخطوط الجويه الملكيه، نقيسك نوجعك باش تروح تشري الغاز غالي وتشري البترول غالي. المهم انه باش الشعب يتضرر. ولكن ما كتشوفش هذه السياسه ديالكم راه زوينه باش ما كتقيسونا. شوف السياسه ديالكم هي لصالحنا، باش ما نتوما كتوركوا علينا، باش ما لا فالور ديال المغرب كتزيد، باش ما التنميه كتزيد، باش ما الاقتصاد كيزيد. اذا ما خلينا نعطيو الكلمه لبدر التازي من قبيله هو معنا باش ما نكونوش يعني احتكرنا الكلام. تفضل بدر. ندير بواحد التدخل بسيط، وتحيه لخي السبع المغربي جميع الاخوان. تدخل بسيط يعني كنشوف بحال كاين تحريف ديال التاريخ. يعني الاخ طوطو كيقول واحد الكلمه بحال قال لك الشعب ديال العراق هو اللي انقلب على العراق. واش 25 دوله وحتى انا الجنود الامريكان داروا المنكر ونجي نقولوا حنا الشعب العراقي؟ يعني راه صعيبه هذه الكلمه. نكمل الكلمه. الشعب ما كانش مع صدام مع الاخر، كان يحبوا انا ما قاطعتش صاحبي كيجوع. خلينا نكملوا. خليه يكمل طوطو، خليه يكمل. باغي اسمع وجاوبني كيما بغيت، انطلق كيما بغيت، خذها منين ما بغيت. انا كنقول لك ما قلته انت قلتي الشعب انقلب على صدام الله يرحمه ويوسع عليه. كلنا كعرب عارفين شنو اللي وقع. يستحيل نغيروا التاريخ وقتل يوم عيد الاضحى. اللي جاي يغير التاريخ فهو يعني كينكر كاع المبادئ. ما يمكنناش نكروا شنو وقع في امريكا. ثانيا هذه كلامك انت اللي قلتي نقالب. ثانيا اللي قلتي 5 دول ديال المغرب العربي ودخلتي معاهم مصر. راه الاتفاقيه اللي دار الاتحاد الاوروبي اللي كان باغي يدير مع الدول ديال شمال افريقيا ديال الهجره ما فيهاش مصر ني كيفاش درتي انك ادخلت مصر لهذه اللعبه؟ مصر لا علاقه لها بالمنظومه شمال افريقيا. ماشي على 5+5. روح شوف 5+5. شوف 5+5. خلينا نكمل شنو قلت انت. انا كنقول لك شنو قلتي انت، انا كنجاوبك وجاوبني وغادي نعاود انا ونخلي الاخوان بلاصتي. ما فهمتنيش. هي انا فاهمك، انت فهمني شنو باغي نقول. انت قلتي هذا هو الكلام ديالك والاتفاقيه باينه. شحال كان باغي الاتحاد علاقه الدفاع المشترك. انا ندير ليا ماكا. اوكي خلاص. لا ما نقدرش ما نعرفش حاجه. دوك حاجه اللي مانيش متاكد منها خلاص ما نقدرش نناقشك فيها. ما نقدرش. ما عيب عليا دوك نقعد كما تقولوا انتم احمق هكذا زعما لا. عندك حاجه اخرى قلتيها لي وتمنيت انك تعاود حتى هي تقلب فيها. لان المغرب يقول انا القوه العظمى في افريقيا. هذه القضيه كاينه في الجزائر ماشي عندنا حنا. هذه القضيه كيقولها النظام الجزائري. نعم انا ما قلتلكش قال. انا قلت لك شوف البحر الابيض المتوسط افريقيا الشماليه، يعني افريقيا الشماليه كاين المغرب تونس ليبيا الجزائر ومصر. مصر شويه بعيده تقدر تقول رايحه للشرق الاوسط، ولكن هنايا في البحر الابيض المتوسط انا مقابلين اوروبا يعيطوا لهم لي 5 يعني 5+5 هادوما. لازم الدول الاوروبيه تتكل على واحد يكون جندارم، يكون الدركي تاع افريقيا شمال افريقيا، وهو اللي يتحمل مسؤوليه بوركينا فاسو مالي والنيجر فهمني. هذه فيها علاش 5؟ شكون هو 5؟ يعني المغرب
الجزائر، موريتانيا، تونس، لا ليبيا. لا لا لا، ما كاش موريتانيا. المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا ومصر، هادو 5 زائد 5 الفوقانيين: ايطاليا، اسبانيا، فرنسا، لا غريس، كش يقولها، اليونان هكذا، لا غريس. المهم 5 زائد 5 هادو هما الجزائر. الجزائر باريزومبل نعطي لك اكبر اسطول تاع لي سومارا الموجود في البحر الابيض المتوسط هو لفرنسا، عندها 10، والجزائر عندها 8. فهمني؟ عندها 8. يعني يحب يقول انني عارف باللي لازم يكون واحد برك يحكم في البحر الابيض المتوسط. راك فاهمني؟ يعني من الفوق لي 5 هذوك باينه باللي فرنسا اقوى من ايطاليا واسبانيا وكذا، وهنايا ما كاين خلاف بين المغرب والجزائر، على البحر الابيض المتوسط، وعلى شكون يكون يعني الدركي. شوف الجزائر، نعطي لك حقيقه هذه انت بالك نورمالمون كون سامعين بها. الجزائر، البرلمان الجزائري عندها عام يعني فوطا كش يقولوا حنايا، المهم على ان الجيش الجزائري يخرج للخارج. هي الجزائر هي دوله من دول عدم الانحياز، صح ولا لا؟ صح ولا لا يا اخي؟ الدوله من صح. الجزائر الجيش تاعها نورمالمون ما يخرجش لبرا، ما يخرجش. يلا هذه درتوها دابا جديده عندكم في القوانين. نعم هذه عارفه، صح. هذه علاش داروها كولايو؟ داروها هي حقيقه، ما نبداش نكذبوا، باش يكون عندنا تدخل في افريقيا، في المالي، في النيجر، في بوركينا فاسو، في فهمني، باش الجيش يخرج. علاش قلت لك يكون دركي واحد؟ الدركي لازم يكون واحد. امريكا يعني هنا ملي كتقولوا لنا حنا مع فلسطين ظالمه او مظلومه، وكنقولوا لكم اودي راه حنا ضربنا في سوريا وضربنا هنا ومشينا لمصر ومشينا، يعني راه كاينين اللي كيكذبوها من الجزائريين دابا. راه مثلا باقيين في افريقيا الوسطى صاحبي. هي راه هادشي اللي بغيت نوصل ليه. يعني ان بعض الجزائريين ملي كيقول لي انتم اش درتوا اش قدمتوا، دابا راه طوطو كتعطي واحد المعلومه للجزائريين بان الجيش المغربي منذ القديم يخرج ويصول ويجول ويساعد. من البكري يخرج. واحنا فخورين بهذا الصوت ديالكم بالمعلومه اللي اسمح لي نقول لك كلمه. ان المغرب دوله توسعيه. حبت شنو كتعني بدوله توسعيه طوطو؟ هي بكم خصنا ندير واحد المداخله، في واحد التدخل راه دوله توسعيه. بغينا غير نهضروا على الوزير التونسي اللي كيطالب بالصحراء الغربيه اللي هي بينكم وبينه، لان الصحراء الغربيه هو طوطو. خليني نكمل. انا نقبل. شوف انا قبلت دوره، وغير اسمعني انا قبلت منك دوله توسعيه، ولكن خليني نشرح. انا عندي تونس تطالب بالصحراء الغربيه ديالها، عندي مع ليبيا عندكم مشاكل في الحدود، حتى القذافي كان يطالب بالاراضي ديالو، مع النيجر كذلك يطالب بالاراضي ديالو، مع المغرب عندكم مشكل ديال الحدود الحقه، المغرب كيطالب بالصحراء الشرقيه. اذا شكون اللي توسعي؟ واش حنا ولا نتوما؟ صراحه معليش، على بالك باللي سيكس بيكو نهار كانوا دايرين كما قال لي خويا انت قرعه فودكا وقاعدين ديسيناو الجزائر، ديسيناو المغرب، ديسيناو تونس، ديسيناو مصر، باكستان، قسموا باكستان والهند باش ما يكونوش البوذيين والمسلمين. المهم سيكس بيكو نهار ديسيناو ما كناش انا وياك، هما قرروا ان الجزائر تكون فيها 2 مليون 300 متر كيلومتر، راك شايف كيلومتر كاري، هما اللي اسسوها ماشي انا. اذا انت كتعترف بالحدود الموروثه على المستعمر. لا ما هي موروثه كلها كندا وموروثه، بريطانيا، لا فرنسا، ستراسبورغ واخا بلاتي يا طوطو باش ما نسيطروش على النقاش بعضياتنا نشوفوا. لا كلمه واحده. ستراسبورغ هي ماهيش لفرنسا، داتها فرنسا، هي اسمها ستراسبورغ معناتها المانيه. شوف خويا ماشي احنا اللي قررنا، ولكن انت من بعد الاستقلال تعديت على الاراضي الجزائريه، تعديت. فرق كيفاش تعديت؟ السلام عليكم. واخا خلينا نعطيو للمغربيين المتمردين. تفضل.
طوطو، مادام انك كتكلموا على اسرائيل والعلاقات المغربيه الاسرائيليه، طوطو انا حاب نسولك واحد السؤال. ممكن تحب تعطيني الاسم ديال صاحب شركه الاتصالات الجزائريه اللي عنده 30% من الشركه ديال الغاز اللي كاينه في الجزائر، وتعطيني الجنسيه ديالو؟ الغاز ولا الاتصالات؟ صاحب شركه الاتصالات اللي عنده 30% من شركه سوناتراك ديال الغاز الجزائريه، هو يهودي؟ لا مصري. لا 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 لا, لا. شوف انا غادي نتحداك امام هاد الناس اللي كاينين دابا في اللايف، ونعطيك الاسم ديالو وبحث عليه وجيب لي التقرير ديالو. هو يهودي. وغنزيدك واحد المعلومه اخرى، حتى الفرنسي الجنسيه الذي خرج بتصريح على حمل المنتخب في مباراة اسبانيا والبرتغال، فهو فرنسي، كاتب فرنسي من اصول جزائريه وهو يهودي. كاينين بزاف اليهود، كاين 120 ألف جزائري مولود في الجزائر موجود في إسرائيل اليوم. هذا ماهوش عيب، يهودي. انا مش نقول لك لا اسمعني طوطو، انا نزيد المعلومه الثالثه باش نخلي الاخوه المساحه ديالهم. اسمعني، انا نعطيك واحد القضيه. مجله الجيري بارت بليس 2021 على ان الجزائر تصدر 50 طن من الغاز الاسرائيليه على مشكل يا بلاتي الله يرضيك، يا غا بلاتي الله يرضيك، هذه علاقه اسرائيليه جزائريه. خلاص قلت لك يتكوبا غادي نكمل لك بلاتي. هناك وسيط مصري يا طوطو، هناك وسيط مصري ويتم تحويل 50 طن. وبلاتي نكمل، يا بلاتي نكمل يا طوطو الله يرضي عليك. هناك 50 طن من الغاز المسيل جيب. قول له قابو كتسمعني؟ انا نسمعوا فيك. كتسمعني دابا مزيان. هناك تقرير بارت بريس كتقول بان 50 طن من غاز الموسيل يصدر الى عسقلان وهي جزائريه.